السلام عليكم. طب يا جدعان، المفروض ان الفيديو داتي قصة رعب، تمام؟ بس انا قررت النهاردة ان انا انزل لكم القصة ديتي، لان القصة ديتي يا جدعان فيها روح حرفيا مجرمة. طب يا جدعان، في الفيديو بتاع النهاردة هنحضر قصة رعب مع بعض، لسه واحد منزلها، تمام؟ المفروض ان انا حبيت ان انا اخدها معاكم تجربة، وان شاء الله تعجبكم. لو عجبتكم اعملوا لايك وسبسكرايب. لو عجبكم الفيديو اعملوا لايك وسبسكرايب، وانزل لكم كل يوم، كل يومين فيديو، تمام؟ المفروض دلوقتي اخواتي القصة بتاعت النهاردة هتبدأ على واحدة وواحد. المهم في رعب في الموضوع. النهارده هاخدكم معايا القصة ديتي، اعمل لايك وسبسكرايب. لو عجبتكم السلاسل ديتي انزل لكم كل يومين فيديو، تمام؟ ويلا بينا يا اخواتي نبدأ الفيديو، مش عايز اطول عليكم، ويلا بينا. القصة بتبدأ وبنشوف واحدة مرعوبة جدا جوه أوضتها، كانت شايفة خيالات لوحدة والست معاها طفل قاعدين في البانيو، ومن ساعتها حالتها النفسية بدأت تتدهور واحدة واحدة، بقت حاسة طول الوقت إن في حد بيراقبها أو عايز يأذيها. صاحبتها من الطفولة يوني كانت دايما جنبها وما كانتش بتبطل تذكرها إن لازم تاخد دواها في ميعاده، علشان لو ما التزمتش الهلاوس دي هتزيد. يوني خرجت تجيب أكل والساعة بالظبط كانت 6 المغرب. الست قررت تجهز نفسها لحمام دافي، بدأت تملي البانيو مية ومسكت فرشة السنان، وفجأة صرخة عالية هزت المكان. يوني جريت على الصوت، بس للأسف كانت جت متأخر. صاحبتها اتقتلت بطريقة بشعة والحمام كان غرقان دم. وبعد الحادثة دي القصة بتعرفنا على ألما اللي جات لها فرصة تمسك إدارة عمارة سكنية نقلت تعيش فيها مع أختها الصغيرة. عامل العمارة بدأ يوريهم المكان وهم طالعين في الأسانسير. ألما خدت بالها إن الدور السادس مقفول. العامل قال لها ان في تصليحات شغاله والدور ده مش مسموح لحد يطلعه. ألما ما اهتمتش بالكلام وبدات تعيش هي واختها في شقه 301 بالدور الثالث. الراجل ومراته اللي بيشغلوا البنايه قالوا لها انهم هيسافروا كام يوم، ولو احتاجت حاجه تتواصل مع باقي الموظفين. ألما كان عندها صاحب اسمه ريان ضابط شرطه، وحذرها ان في 2 ستات ماتوا قبل كده في العماره دي بطريقه غريبه، وجثثهم كانت متقطعه ومفيش اي سلاح او دليل. ريان قال لها أول ما تحس بأي حاجة غريبة كلميني فورا. وبعدها رجع يفتح قضية قديمة، واحدة كانت بتشوف حاجات غريبة وقت غروب الشمس لمدة 4 أيام ورا بعض، بس لحد دلوقتي مفيش حد فاهم معناها إيه. في الوقت ده ألما جالها شكوى من شقة 509 إن في مية بتنقط في الحمام عندهم بشكل مستمر، والسبب ممكن يكون جاي من الدور السادس. قبل كده نفس المشكلة حصلت في شقة 510 والست اللي كانت ساكنة هناك ماتت في ظروف غامضة. ألما راحت مع الراجل اللي ساكن في 509 علشان يشوفوا شقة 510، وهناك لقوا حمام بيخر مية بشكل كبير جدا. الراجل كان مسافر كام يوم وساب لألما المسؤولية كلها، ولما رجعت المكتب لقيت إن العمال اللي شغالين في الصيانة مشوا خلاص، يعني التصليح مش هيتم غير تاني يوم الصبح. وساعتها أختها ظهرت وقالت لها تعالي نرجع البيت، بس ألما كانت واخدة قرار تاني، قررت تطلع بنفسها وتشوف الدور السادس بعينيها. وطلعت هي واختها مع بعض فوق، ولما وصلوا عند أوضة 610 سمعوا صوت ست من جوه كانت بتقول إن اسمها مسكار، والصوت لسه طالع من جوه. أختها بدأت تمد إيديها بهدوء وتفتح باب الحمام شوية بشوية. ألما وأختها جريوا على شقتهم بسرعة. اللي شافوه عمر ما هيتنسي، كان مرعب جدا. تاني يوم ألما راحت المكتب كالعادة، وهي بتشتغل شوية دبابيس وقعوا من إيديها، بس اللي حصل كان غريب جدا. الدبابيس بدأت تتحرك لوحدها وتترتب على الأرض على شكل أرقام، واحدة ورا التانية. في اللحظة دي زميلها ريانا أجازة النهاردة، يعني شغل شقة 509 هيتأجل ليوم كمان. ألما اضطرت تروح بنفسها تشوف الحمام في الشقة، ولما قربت من الحمام لاحظت إن في آثار رجلين مبلولين على الأرض. مشيت ورا الآثار دي لحد ما وصلت للمطبخ، وهناك شافت بنت صغيرة واقفة. ألما سألتها أنت بتعملي إيه هنا؟ بس البنت ما ردتش وجريت ناحية أوضة تانية بسرعة، وفجأة سمعت صوت ست جاي من جوه الأوضة. ألما كانت مرعوبة شوية، بس رغم كده فتحت الباب ببطء ولقت قدامها ست قاعدة بتسرح شعر بنتها. بس اللحظة اللي بعدها حصل شيء مرعب جدا. ألما شافت منظر خلاها تصرخ وتجري من هناك بأقصى سرعة. جريت كأنها صاروخ، وفي طريقها قابلت ريان اللي كان لسه بيحقق في القضية. رجعت معاه لشقة 509، بس لما دخلوا كل حاجة كانت طبيعية جدا. ما كانتش مصدقة نفسها، هو كل ده كان خيال. حكت لريان عن قصة ال4 أيام واللي كانت بتحصل عند الغروب كل يوم، وقالت له كمان انها سمعت عن واحده اسمها مس كونتي. بعد شويه الرجاله بتوع العماره رجعوا من السفر وحاولوا يهدوا السكان اللي بدأوا يقلقوا من اللي بيحصل.
ريان سألهم عن شقة 610. في الأول رفضوا يتكلموا خالص، لكن تحت ضغط ريان اضطروا في الآخر يقولوا الحقيقة. قالوا إن من 4 سنين ست وبنتها سكنوا في الشقة دي، بس ما قعدوش كتير وسابوها ومشوا، وبعدها بوقت قصير الاتنين اتوفوا في حادثة على الطريق. وبعدين لما عامل النظافة دخل ينظف الشقة سمع صوت ست طالع من الحمام كانت بتتكلم عن ال4 أيام. لا ما تروحش. وفي اليوم الرابع نفس العامل شاف الست وبنتها في حمام بيته هو، وبعدها مات في ظروف غريبة جدا. الراجل اتخض وطلب شيخ روحاني يجي ويشوف الوضع، بس حتى هو ما قدرش يعمل حاجة قدام الأرواح دي. قال إن أي حد يسمع حكاية ال4 أيام والغروب بعد ما يدخل شقة 610 مصيره الموت مع غروب اليوم الرابع. ألما كانت مرعوبة لما سمعت الكلام ده، لأنها مش بس سمعت الجملة دي شافت الست وبنتها قدام عينيها. إيمان الراجل اللي بيشرف على العمارة قال إنه خبى كل حاجة علشان سمعة المكان ما تبقاش سيئة، وألما سابت المكان وهي مرعوبة. لكن ريان اللي دماغه شرطة بحتة ما اقتنعش بالكلام ده خالص، وقرر يروح بنفسه يحقق في شقة 610. الراجل ومراته كانوا واقفين بعيد بيراقبوا من بعيد ومش قادرين يقربوا. أول ما ريان دخل الأوضة صوت مس كايس طلع تاني، ولما فتح باب الحمام شاف الست وبنتها قاعدين في البانيو ساكتين. ساعتها فهم ان الموضوع كبير وخطير جدا، لكن في لحظة الاتنين اختفوا فجأة. ريان اتصدم من اللي شافه وخرج من الشقة وهو بيجري من الرعب. وفي نفس الوقت ماي اخت ألما كانت في تمرين الرقص بتاعها، وفجأة لمحت حاجة غريبة في المراية. الانعكاس بتاعها ما كانش بيتطابق مع وشها الحقيقي. حاولت تهدى وتبص تاني، كل حاجة بعد كده بانت طبيعية. فخدت نفس طويل كده وافتكرت انها كانت بتتوهم، لكن اول ما بدأت ترقص تاني شافت انعكاسها بيلف حوالين نفسه بشكل غريب من غير ما يقف، وعينيه كلها بقت بيضة، وكان باصص لها بتركيز مرعب جدا. وفي اللحظة دي جسم ماي بدأ يتحرك من غير سيطرة منها، بس ألما وصلت في الوقت المناسب وشدتها وخرجتها من الحالة دي. المدربة بتاعت الرقص قالت لهم انها عندها العين التالتة وبتشوف الارواح، وقالت ان في روحين تايهين متعلقين بماي، بس هي ما تقدرش تطردهم بنفسها، فادتهم رقم شيخ روحاني اقوى منها. ألما اللي كانت زمان مش بتصدق في الحاجات دي بقت دلوقتي مضطرة تصدق، ومفيش قدامها اي حل تاني. وبنفس الوقت ريان كان عايز يعرف الحقيقة الكاملة عن الست وبنتها اللي كانوا ساكنين في الشقة 610. سأل الراجل ومراته اللي بيديروا العمارة، قالوا له انهم كانوا ساكنين هناك بس لمدة شهرين ومحدش يعرف عنهم حاجة كتير. ريان فقد الامل شوية ورجع الاسم يدور في الملفات القديمة، وبدأ يراجع القضايا اللي حصلت من 4 سنين يمكن يلاقي اي رابط بين الحادثة دي وبين الست وبنتها. وفي الوقت ده ألما كلمت سومو اللي بيطرد الارواح، واول ما بدأ الطقوس حس ان الارواح دي قوية جدا. قال انهم مش هيرتاحوا غير لما المهمة اللي ما خلصوهاش تتحقق، والمفتاح لحل اللغز هو انهم يلاقوا الحاجات القديمة الخاصة بيهم. تاني يوم ماي كلمت ألما وقالت لها تقابلها عند حمام السباحة، بس لما ألما وصلت هناك ماي ما كانتش موجودة، ولما اتصلت بيها اتصدمت من اللي سمعته. ماي قالت انها ما كلمتهاش اصلا، وفجأة صوت عالي جه من ورا ألما، ولما لفت لقت بتلات ورد متجمعين جنب البسين على شكل رقم 2. ألما فهمت على طول ما فضلش غير يومين بس، وقبل ما تمشي سمعت صوت حركة في المية. بصت بسرعة وما كانش في حاجة غريبة في الأول، بس بعدها ماي وصلت وشافت ألما وهي طالعة من المية ببطء، بس دي ما كانتش ألما الحقيقية. الشكل اللي قدامها كان بيرقص بطريقة مرعبة وقرب منها بسرعة، ومرة واحدة مسك ماي وسحبها جوه المية. لحسن الحظ 2 من سكان العمارة وصلوا في آخر لحظة واتصلوا على الإسعاف. ريان كمان وصل للمكان وقدروا ينقذوا ألما وماي في الوقت المناسب، رغم إنهم دلوقتي يفهم إن اللعبة دي بقت أخطر بكتير من اللي كانوا متخيلينه. في اللحظة دي ماي افتكرت إنها شافت حاجة شبه قناع على وش ألما. كلهم راحوا وسألوا مدربة الرقص عن القناع ده. المدربة قالت لهم إن في زمان كان في فنان معروف بيصنع الأقنعة. ماي رسمت شكل القناع اللي شافته على الورقة، وبعد كده ألما وريان بدأوا يدوروا على الفنان ده. وبعد رحلة طويلة وصلوا لقرية صغيرة كان عايش فيها راجل كبير اسمه سو جانج، فنان قديم. أول ما شاف الرسمة افتكر حاجة من زمان. ست غنية كانت طلبت منه يصمم قناع مخصوص لبنتها. التلاتة راحوا بسرعة على البيت بتاع الست دي، ولما ألما وريان راحوا يقابلوها علشان يعرفوا قصة بنتها كونتي، الست رفضت تتكلم تماما. بس لما اتكلموا مع الخدامة الحقيقة ظهرت. كونتي كانت حامل من غير جواز، ولما امها عرفت اتجننت وقالت لها تجهض.
لكن كنتي رفضت، فقامت امها طردتها من البيت وما كلمتهاش تاني ابدا. وما اكتفتش بكده، قالت للخدامه ترمي كل حاجه تخص بنتها، بس الخدامه قلبها ما طوعهاش، ففضلت محتفظه بالحاجات في سرها. الما طلبت تشوف الحاجات دي، ولما جابوها لقوا قناع الست كانت طلبته مخصوص علشان بنتها ترقص بيه في عرض. نفس القناع ده هو اللي بقى رمز للروح التايهه دلوقتي. الما خدت القناع واملها الوحيد انه يساعد في تهدئه روح كونتي. هي وريان راحوا بسرعه عند سومو، لكن في الطريق حصل لهم حادثه والعربيه اتشقلبت ونزلت من على التل. الما قدرت تخرج من العربيه بالعافيه، بس فجاه شخص لابس قناع غريب ظهر قدامها، ربط ايديها بحته قماش وبدا يسحبها. وفجاه الما صحيت وطلع كل ده كان كابوس. بس الغريب الاصابه اللي في ايديها كانت حقيقيه، وعلى الحيطه اللي جنبها مكتوب رقم 3، معناه ان فاضل يوم واحد بس. ساعتها دخلت ست كبيره في السن وقالت انها هي اللي انقذت ريان من الحادثه، لكن دلوقتي الوقت بيجري ومفيش بديل عن تهدئه روح كونتي. الما جهزت حاجتها بسرعه وراحت على بيت سومو، واول ما سومو لمست القناع لزق في وشها من نفسه، وابتدت تشوف رؤيه من الماضي. الحقيقه بدات تظهر. كونتي وامها ما ماتوش في حادثه زي ما اتقال، دول اتقتلوا قتله بشعه ضمن مؤامره حصلت في نفس العماره في شقه 610، وجثثهم اتقطعت، ومن وقتها ارواحهم اتحبست في المكان ده. بس سومو ما قدرتش تشوف وش القاتل، والموضوع بقى واضح، لازم يلاقوا القاتل الحقيقي علشان القصه تخلص. الما وريان وماي رجعوا العماره تاني وحكوا كل حاجه للراجل ومراته اللي بيديروا العماره. وكان في الوقت ده ناس كتير بدات تسيب العماره من الخوف. اللي باقيين اتجمعوا في المكتب بيحاولوا يخططوا، وكان في احتمال ان الجثث لسه مستخبيه في الدور السادس. ريان اقترح يتقسموا علشان يفتشوا اسرع، وفجاه سمعوا صوت صريخ. جريوا بسرعه ولقوا ماي فاقده الوعي جوه الحمام، وبعد لحظات ريان هو كمان اتعرض للهجوم. ولما الما وصلت لقت ريان مرمي على الارض، وفجاه دخل الراجل ومراته وضربوا الما لحد ما فقدت الوعي. كان هدفهم انهم يمنعوا الحقيقه من الخروج، خوف على سمعه العماره وعشان ما يخسروش الفلوس اللي بيكسبوها. ولما الما فاقت لقت نفسها مربوطه، وعلى الحيطه مكتوب رقم 4، يعني النهارده هو يوم الموت. ريان كسر غطا التويلت وطلع منه حتة وبدأ يقطع الحبل اللي مربوط بيه لحد ما فك نفسه، وفك كمان ألما من قيودها. وأول ما خرجوا لقوا ماي كمان مربوطة، واللي حابسها هم نفس الاتنين اللي بيديروا العمارة. ساعتها تأكدوا إن كل اللي بيحصل ده هدفه بس إنهم يخبوا الحقيقة. ريان بدأ يشك إن حتى الحادثة اللي حصلت ليهم ممكن تكون مؤامرة معمولة ليهم، وفي الآخر قدروا يصخوا ماي وقرروا يرجعوا القناع لتوسوكومو. وفجأة توسوكومو لبس القناع وبدأ يقول تعويذ غريبة، والحقيقة بدأت تتكشف واحدة ورا التانية، واتضح ان الراجل اللي بيشرف على العمارة ان هو اللي كان سبب حمل هو ده كونتي، القناع وسلوكه كان بتاعه. فاضح. وكمان كان على علاقة غريبة بملكة العمارة أولان. ولما كونتي حاولت تفضحه قعدوا يعذبوها لمدة 4 أيام، وفي الآخر قتلوها هي وبنتها بطريقة وحشية. وعلشان يخبوا الجريمة قطعوا جثثهم ودفنوهم جوه حيطة شقة 610. وعلشان كده الدور السادس كان دايما مقفول علشان محدش يكتشف السر اللي مستخبي. روح توسوكومو كانت تعبت جدا من اللي شافته وسابت الدنيا ومشيت بعد ما كشفت الحقيقة. بعد ما عرفوا كل حاجة ألما وريان وماي جريوا على المخزن علشان يجيبوا أدوات ويكسروا الحيطة، بس إن وولان شافوهم. إن طلع مسدس وضرب ريان في ظهره، وفي نفس اللحظة ألما دخلت في خناقة معاه. بس الاتنين العواجيز وولان وإن ما قدروش يقفوا قدام التلاتة، ووقعوا على الأرض ومغمى عليهم، والتلاتة جريوا على أوضة 610. وبمساعدة الرسمة اللي عملتها توسوكومو قدروا يحددوا المكان بالظبط اللي الجثث مدفونة فيه. بس الشمس كانت قربت تغرب ومفيش وقت، وفجأة طلعت روح كونتي وبنتها من الحمام ومسكوا ماي وحاولوا يقتلوها كمان. وفي نفس الوقت ألما وريان قدروا يكسروا الحيطة ويطلعوا الهيكل العظمي بتاعهم. وأول ما الروح شافت ده وقفوا فجأة وكأنهم اتحرروا، سابوا ماي وابتسموا اللحظة وبقوا هاديين لأول مرة. وأخيرا الحقيقة اللي كانت مدفونة بقالها سنين ظهرت للنور، وفي النهاية الأرواح بتاعت الأم وبنتها وصلوا لإن وولان وانتقموا منهم شر انتقام. الحدث اللي كان غامض ومش مفهوم بقاله سنين اتكشف كله دلوقتي. ولو بتحب أفلام الرعب الفيلم ده لازم تشوفه. في مشاهد صدمة جدا، حضر نفسك قبل ما تتفرج. وبكده القصة تكون خلصت. كده المفروض ان القصه خلصت بتاعتنا. شعر اتبهدل حرفيا من الوش. حبيت البس الوش ده عشان خاطر اخلي المود جامد فشخ.
لو عجبتكم القصه ديتي اتدلوا اعملوا لايك وسبسكرايب، وجزء تاني ان شاء الله يتدلى بعد بكره. استنوه يا اخواتي ان شاء الله. الفتره دي هعمل لكم سلاسل قصص وتبقى جامده جدا. كل اخواتي يتدلوا يعملوا لايك وسبسكرايب، واستنوا كل اخواتي في الكومنتات ويقيم الفيديو من 10. سلام.